هلو ماين شولر. النهاردة معادنا مع التقييم الخامس. يلا بينا نبدأ. السؤال الأول verbinde die Frage mit der richtigen Antwort. وصل الأسئلة بالإجابات الصحيحة. السؤال الأول hast du eine Schwester؟ عندك أخت؟ الإجابة بتاعتي نمرة C nein ich habe einen Bruder. لا أنا عندي أخ. السؤال الثاني wer ist das denn؟ مين ده؟ الإجابة بتاعتي نمر A das ist meine Tante. السؤال الثالث ist das deine Mutter؟ دي مامتك. الإجابة بتاعتي نمر B ja das ist sie. أيوة هي. السؤال الرابع heißt dein Bruder Klaus؟ أخوك اسمه كلاوس. الإجابة بتاعتي نمر A nein heißt Peter. السؤال الخامس wo arbeitet dein Vater؟ باباك بيشتغل فين؟ يبقى نمر D arbeitet bei Mercedes. Tschüss.